مرحبا، ألف تحية للأحرار، ألف تحية للشرفاء. قال طالع مرسوم هذا الأمانة العامة، والناس فرحانة إن بدها تنتقل الأمور لرئيس الوزراء هذا عرنوس بليلة. ايه، وإني الأمور بدها تحل. لك ما في حل بسوريا إلا حل عسكري. هذا النظام ما بفهم غير بالقوة، هذا نظام سرطان. أنا اليوم اللي تواصلوا مع الداخل، ولك تواصلوا مع الداخل، لك الدواء غلي 100%، العالم ماتت، لسه عم تقولوا لي أمانة عامة. إيه لو في قانون عنا في سوريا كان ما حدا نام بالسجن. قانون طوارئ لهلا موجود. لك شو إذا بدلوا القانون بخلال دقيقتين وقت حطوا هذا أبو رقبة بشار، أبدا دقيقتين. الحل حل عسكري بالتكاتف السوري، بدنا نحط ايدنا بايد بعض لحتى نخلص من هالسرطان، نظام مجرم. ألف تحية للأحرار وألف تحية للشرفاء، وطز بكل شي قانون بطالوا هذا أبو رقبة.